Bon، السلام عليكم جماعة، مرحبا بكم في فيديو جديد. طولنا عليكم شوية اليوم. كيما شفتوا اليوم مباريات الدوري راهم يلعبوا. كنت نتفرج في ماتش تاع وفاق سطيف شبيبة بسكرة. جماعة، واحد ضربوه هذاك بوشامة، هذاك رقم 7 في السطاد، ضربوه ب rocher، rocher كبير كبير كبير، بالك يدي هكا ما تقدرش ترفدو بها. زحطو بها هنا derrière، هنا في راسو، تعرف باللي زهطو قريب قتلوه. يا بن عمي، السيد ثم تضربو ب bloc. السيد اني بين نوصل message للسيد اللي كان يدير اللي تيرالو ال bloc هذا، تا يرحم بابك، تا كيف ثم كنت قلت ثم غير نسى ما تقول لي لا ندخل للجنة لا نصوم رمضان لا يحزنون. قتل عمدي direct. صح نقولوا قادر ماكش يعرفك بلي تيريت بلوكا ولا هاوس. السيد انت بتقتلو، هذا بالو، هذا ballon، normalement كاع قسام البالو يحبس هنايا. شوف جماعة، شوف شوف جماعة، شوف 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 كي يضربوا بها، شوف للراس، شوف. هذه لقطة افتكرناها بوشامة. شوف جماعة، شوف شوف، اوه ضربوا بها للراس، عبك باللي مكاش منها كاع. إيه ودي يدير له بدون جمهور، ما كان ما يتفرجش، يريح في دارهم بدون جمهور. ريح في داركم، ما تزيدش تجي ستاد كاع. دنك دنك، اوي اوي اوي، يضربوها الحجارة على رأس بوشامة. شوف شوف جماعة، شوف. حذاري حذاري، لقطة خطيرة. شوف يا جماعة، شوف. هذه شوف l'action، شوف. لقطة. شتو شو ال rocher كي داير، شوف. أنها شوف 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 شوف. حجارة على رأس بوشامة. شوف ها وين في السما جايك، تشوفيه هاك يلغالو في الراس ها. حذاري حذاري، لقطة خطيرة.